الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نور الدين تارجت ميكانيكا، مرحبا بكم معايا مرة أخرى. اليوم غادي نحاول ندير شوية ديال الإلكتريسيتي، يعني شوية ديال ديagnostic ديال الإلكتريسيتي باش نحاولوا نفهموا. والغرض من هذا الفيديو هذا هو نفهموا واحد لي زاستوس كيفاش غادي نبداو نديروا الديagnostic بواحد الطريقة اللي هي مزيانة، وكيفاش خصنا نخدموا يعني مرحله بمرحله، ماشي غادي نبقاو نطاطونيو. دونك الا تبعتوا معايا هنايا كما كتشوفوا عندي واحد جوج ديال لي سيركوي ا و سيركوي بي. سيركوي ا على هاد الشكله هادي كتكون عندي لاليمونطاسيون جايه كدوز من الفيزيبل، موراها كاين لانتيريبتور اللي هو سويتش، ومن بعد الكونسوماتور اللي نقدروا نسميوه هنا مثلا شي بوله ديال ليكليراج، ومن بعد لاماس اللي كتجيه من الكاروسري بحال هكا. والسيركوي الثاني اللي هو سيركوي بي، عندنا لاليمونطاسيون جايه دايزه على الفيزيبل ديريكتومون كدوز للكونسوماتور اللي هي البوله، يعني ديريكت البلوس هنايا، ومن بعد لاماس ديال الكاروسري اللي كتجينا من الكاروسري، وكاينه لانتيريبتور اللي هي اللي سويتش من جهه لاماس باش كتقدر تشعل لنا هاد البوله هادي. دونك الغرض من هاد جوج ديال لي سيركوي اللي هما مختلفين، هما بغينا نلاحظوا واحد الحاجه، بغينا نوصلوا واحد الفكره اللي غادي نشوفوها من بعد ان شاء الله، يعني الا تبعتوا معايا هذا الفيديو حتى للاخر. الور كما كنشوفوا هنايا في السيركوي الاول والسيركوي الثاني كاين الاختلاف. هنايا كاين عندنا لانتيريبتور، عاد كاين الكونسوماتور، يعني الكونسوماتور كاين الجهه ديال لاماس، عنده واحد لاماس اللي هي بيرمانونت، وهنايا لانتيريبتور اللي كنسدوه باش تشعل لنا البوله. وهنايا العكس، عندنا ديريكتومون الفيزيبل وعطيناه واحد البلوس اللي هو بيرمانون. من بعد لانتيريبتور كاين جهه لاماس، خصنا نسدو هاد لاماس هادي باش دوز باش يشعل. الفرق هنا فين كاين، انه هذا عنده لاماس بيرمانونت ديما واصله لاماس لتمايا، وعندنا هذا عنده البلوس بيرمانونت، كتبقى ناقصو هنا لاماس، وهذا كتبقى ناقصو هنايا البلوس اللي هي 12 فولت مثلا، او لا على حسب شحال باش كيخدم. وهنايا غادي تخصنا عاوتاني لاماس اللي ما كايناش هنايا البلوس ما كايناش هنا. في هاد جوج ديال لي سيركوي، هذا كنقولوا ليه سيركوي كوموندي باغ لاليمونطاسيون، يعني باغ بوزيتيف، يعني كوموند باغ بوزيتيف اللي هي 12 فولت. وهذا واحد السيركوي اللي كوموندي باغ لاماس، يعني كيتكوموندا من جهه ديال لاماس كما كتشوفوا هنايا. دونك كفكره اولى هي هذه اللي بغينا نوصلوا باش الناس تعرف انه كاينين دي سيركوي اللي كيتكومونداو بالبوزيتيف، يعني بالاليمونطاسيون، يعني ديما كيتسنى هذاك الكومبوزون كتوصلوا لاماس وكيتسنى يتكوموندا بالبوزيتيف. وكذلك عندنا السيركوي اللي كيتكوموندا بلاماس، يعني كتجيه لا كوموند من جهه لاماس، كما كتشوفوا هنايا راه عنده بلوس بيرمانون واصله هنايا، ولكن كان خصنا نسدو سويتش باش نعطيوه لاماس هنايا باش نديرو ديك لا ديفيرونس دو بوتونسييل باش يلا تقدر هاد لا لومب هادي تشعل. حتى لهنا كيبان ليا الامور واضحه وكلير. دونك غادي نحاولوا نديروا واحد الدياغنوستيك عليهم بجوج، مثلا او عندنا هاد لا لومب هادي ما كتشعلش، او لا عندنا هادي ما كتشعلش. دونك هاد دابا غادي نشوفوا كيفاش. اول حاجه غادي نخدموا على هاد السيركوي هذا اللي كيتكوموندا بالبوزيتيف، ونحاولوا مثلا نخدموا على هاد المشكل هذا فاش قلنا ما كتشعلش البوله، واخا حنايا سدينا الكوميتاتور ولا السويتش ولا الانتيريبتور البوله ما كتشعلش. اول حاجه شنو كنديروا ديما في الدياغنوستيك، نحاولوا مثلا نبداو بالحاجه اللي هي سهله. يعني عندك البوله ما كتشعلش كتبان لك ديجا، يعني كتبان لك، يعني غادي نمشيو لذاك البوله ولا داك الكومبوزون مثلا، حيت كيبان لك يعني تما فين كاينه لافان ديال لاليمونطاسيون، يعني لاليمونطاسيون اللي جايه من هنايا بوزيتيف، والنيجاتيف اللي كاين هنايا كيتلاقى هنايا في الكومبوزون. يعني خصني نمشي للكومبوزون هنايا بيناتهم باش نتاكد بالملتيمتر، ونعبر لهم الفولتاج ديالهم باش نتاكد كوم كوا راه واصله ليا لاليمونطاسيون او لا، يعني راه واصله ليا 12 فولت او لا. الا عبرت في الحاله
هادي عبرت ولقيت البلوس ولا ماس واصلين، اوتوماتيكمون غادي نلقى 12 فولت، يعني ديك الفولتاج ديال لا باتري اللي جاتني من الاساس من هنايا مثلا 12 فولت خصني نلقاها هنا نفس الشيء. الى في هذه الحاله لقيت 12 فولت ملي كنعبر، سيتادير راه عندي هذا الكومبوزون هذا هو اللي فيه مشكل، حيت جاتو لاليمونطاسيون جاتو لا ماس ما كيشعلش، دونك كنحيدو كنبدلو بواحد اخر جديد. دونك هنايا فيه مشكل. ومن بعد الى مثلا لقيناه محروق او شي حاجه كنحاولوا ما امكن نقلبوا على فين كاين المشكل، علاش هذا الكومبوزون هذا كيتحرق. هذاك الشيء ديغنوستيك افونسي عاوتاني مازال ان شاء الله غادي نشوفوه. ولكن في الحاله اللي انايا كنعبر بين جوج ديال هاد لي بوين هادو، يعني ديال لا ماس وديال البلوس، وكنلقى 0 فولت، هنايا سيتادير عندي ان بروبليم، سواء مشكل ديال 12 فولت ما واصلاش هنا، او لا ماس ما واصلاش هنا باش تقدر هاد البوله هادي انها تشعل. هنا اول حاجه كنديروها، يعني الميزور اللي كنديرو كنحاولوا ناخذوا هاد لو بوين هذا، يعني ديجا حنا وصلنا لهنا عبرنا هنايا احنا ومازالين في نفس البلاصه، باش ماشي غنمشيو عاوتاني نشوفوا حاجه اخرى. واحد غيقول لك غنمشي غنشوف الفيزيبل وغنمشي بويسك انت ديجا كاين يعني في جهه لا لامب، وانت حيدتي مثلا لقيتي لاكسي وركبتي الملتيمتر ديالك، غدير حركه واحده اللي غادي دير كتخلي هاد البين هذا راكب في البوزيتيف باش نعبروا لاليمونطاسيون، وفين كنركبوا هذا كنحاولوا نقلبوا على واحد لاماس اللي هي مزيانه متاكدين منها انها مزيانه حدا فين كنعبروا، وهي هذيك كنخليو هذا هنايا. كنجيبوا الفيل الثاني ديال الملتيمتر، واحد لاماس مثلا هنايا اللي هي مزيانه حدانا، وكنعبروا الفولتاج عاوتاني، وخصنا نلقاو الى لقينا 12 فولت، سيتادير راه لو كوتي ديال البوزيتيف عندك راه مزيان، يعني الفيل اللي جايب ليك الخيط اللي جايب ليك لاليمونطاسيون راه مزيان. كتولي خصك تمشي لاماس، كتركب عاوتاني الفيل ديالك اللي ديجا هنايا، كتخليه كتمشي كتقلب على واحد البوزيتيف اللي هي مزيانه، وكديرو معاه وكتعبر عاوتاني الفولتاج. ديما كنخلي الملتيمتر ديالي على الفولتاج، كما كتشوفوا هنا خدامين غير على الفولتاج، من بعد غادي نجيو باش نخدموا على حاجه اخرى. يعني هادشي هذا هي ستيب باي ستيب، يعني مرحله بمرحله. الا عبرنا هنايا مع واحد البوزيتيف اللي هي مزيان عطاتنا 0 فولت، سيتادير عندي مشكل في هذا الخيط هذا ديال لاماس ما وصلش ليا لاماس. لاليمونطاسيون واصله هنايا اوكي، دونك ما عنديش مشكل مع لا بارتي ديال لاليمونطاسيون، يعني ديال البوزيتيف. اللي عندي فيه مشكل لاماس اللي جاتني من لو بوين ديال الكاروسري اللي جاتني ما واصلاش. دونك هنايا كنديرو نكاليبريو الملتيمتر ديالنا عاوتاني، كنرجعوها لاش لا ريزيستونس. وباش نعبروا لا ريزيستونس ديما كقاعده عامه، يعني خصنا ضروري يكون عندنا السيركوي مفصول، يعني ما تكونش دايزه فيه لاليمونطاسيون. سيتادير هذا الكونيكتور هذا خصني نحيدو نديكونيكتيه فوالا باش ما يركبش ليا هنايا. ونشوف عاوتاني فين جاتني هاد لاماس هادي حتى هي تكون مثلا مديبرونشيا، او لا كاع باش نتفادى كاع هادشي كامل كنمشي ديما كنحيد البلوس والموان ديال لا باتري، كنحيدهم باش نتاكد باش نعبر السيركوي ديالي باش كتايزولي، حيت نورمالمون لا ريزيستونس كنعبرو ديال واحد الفيل من الراس حتى للراس، يعني اي ريزيستونس كنعبروها من الراس حتى للراس وخصها تكون مديبرونشيا. دونك ملي كنتاكد انه السيركوي ديالي مديبرونشي، دونك شنو كنجيب الملتيمتر كنريغلا على لا ريزيستونس، كنعبر من هاد لو بوين حتى هاد لو بوين، يعني هذاك الخيط ديالي يعني داك الفيستو الكتريك ديالي كامل كنشدو من الراس حتى للراس. كما قلنا ديما كنحاولوا نبداو بداك الحاجه اللي كبيره وكنجيو كنصغروا. دونك كنعبروا هنايا لا ريزيستونس اللي هي الاوم، كنلقاها انها عطاتني اوفر ليميت او لا سيركوي اوفير، يعني كتعطيك او ال في الملتيمتر اللي هي سيركوي اوفير، يعني باللي راه هذا السيركوي هذا راه محلول مقطع، يعني هذا الخيط هذا راه مقطع، هذيك هي معنيتها اوفير محلول. مثلا مقطع هنايا ما يمكنش كتعبر ليه لا ريزيستونس ديالو وراه مقطع، ما يمكنش تعطيك لا فالور اللي بغيتي. دونك
الحاجه اللي كنديروا طبعا هي كنشوفوا الشيما الكتريك، وانطلاقا من الشيما الكتريك كنشوفوا هذاك الفيسو شحال تقريبا لا لونغور ديالو، وكنشوفوا واش فيه شي كونيكسيون بين هذا الكونيكتور هذا وهذا الكونيكتور. غالبا على حسب نقدروا مثلا ناخذوا هذا السيناريو هذا كوم كوا راه كاينه كونيكسيون تما، يعني راه كاين واحد الكونيكتور تمايا ماشي خيط واحد، يعني راه كاين كونيكتور. شنو كنديروا في هذه الحاله هذه؟ كنحاولوا نصغروا. بدينا بالفيل كبير، غنجيو غنبداو مثلا بهذا لو كوتي هذا حتى لهذا لو كوتي، يعني من هذا الكونيكتور غادي نفصلوهم، غادي نحلوا الخيط وغنعبروا بين هذا لو بوين وهذا لو بوين، وخصنا نلقاو واحد لا فالور اولا كنلقاو اوفر ليميت على حسب. الا كان هذا الخيط هذا مزيان غادي نلقاو فيه 0.2 ولا 0.3 اولا 0.4 على حسب لا سيكسيون ديال هذاك الخيط، يعني على حسب داك الخيط الغلوظيه ديالو شحال، واش رقيق، واش غليظ شويه، واش غليظ بزاف. هذاك هو اللي كيحدد لا ريزيستونس ديالو، يعني لا سيكسيون. مثلا لقينا 0.2 اوم، دونك هادشي كيعني ان هاد لابارتي هادي راه مزيانه عندي، يعني راه هنايا ما عنديش فيه مشكل. شنو غادي ندير عاوتاني؟ غنخلي هذا وغادي نجي نعبر من هاد لو بوين لهاد لو بوين، يعني من هاد الكونيكتور هذا اللي في الوسط حتى لجهه البوله، غادي نعبر عاوتاني ونشوف شحال غادي نلقى. الا درت الاوميتر ديالي هنايا ولقيت مثلا او ال سيتادير راه التقطيعه عندي في هاد لابارتي هادي من هنا حتى لهنا. دونك ديك الساعات شنو كدير؟ كتكون نتايا راه بينتي فين كاين المشكل، وكتشوف الخيط فين دايز، وتقدر دير حاجه مثلا تخلي هذا هنايا وتبدا تبيكي في الخيط شويه، يعني كاين واحد لي بين اللي كنبيكيو بهم على الخيط بحال هكا بلا باش سميتو، باش هو كيعاونك انه كيقول لك كتوصل فين كاينه التقطيعه. يعني هذا الخيط هذا سوبوزو انه في مثلا 1 متر، يعني فيه مترو، وانت كتمشي كل شويه كتخلي هذا بيكي هنايا، والخيط الثاني ديال الملتيمتر كتكون فيه واحد البين يعني كيتخشى في الخيط، كتبدا تبيكيه، كتعطيك لا ريزيستونس كاينه، لا ريزيستونس كاينه، لا ريزيستونس كاينه، لا ريزيستونس هنايا ما كايناش، كتعطيك عاوتاني او ال، كانت كتعطيك بحال هكا 0.2 0.2 0.2، وصلتي لهاد البلاصه هادي اللي تقبتي فيها الخيط وكتلقاها انها عاطياك او ال، يعني راه عندك التقطيعه بين هنا حتى لهنا. كتولي كتبدا تحيد ديك الساعات، كتعري على الفيصو ديال، كتبع داك الخيط، يعني فيزيولمون حتى كتلقى فين كاينه التقطيعه، اوتوماتيكمون كتلقاه راه مقطع مثلا شي بلاصه هنايا، وكتجي كتريباري داك الفيصو ديالك في اللحظه انت اللي كتكون مثلا ريباريتي الفيصو ديالك، لقيتي فين كاين المشكل وريباريتي المشكل الفيصو ديالك. وهنايا كاين واحد الحاجه، السؤال اللي كيتطرح، علاش هذا الخيط هذا تقطع؟ يعني هذا هو الدياغنوستيك، ماشي صافي لقيتيه صايبتي وصافي ومشيتي، علاش هذا الخيط هذا تقطع؟ اوتوماتيكمون كتشوف داك لونطوراج فين كاين الخيط، ياك ماشي حاجه مثلا واش كان كيقيس في شي حاجه وكل مره كيحتاج تتقطع، او لا مثلا كانت شي حاجه هبطت عليه مثلا في مره وقطعته، يعني كتشوف انت داك لونطوراج وتحاول ما امكن تقاد ليه ودوزو في شي بلاصه اللي هي مزيانه ومامنه باش ما يعاودش مثلا يتقطع عليك هو او لا شي واحد من الخيوطه اللي معاه في هذيك لاكين. ومن طبيعه الحال ملي كنكونوا حنايا ريبارينا الفيسو وقاديناه، اول حاجه كنديروا قبل مثلا ما نجمعوا نقادوا لاكين ونقادوا كلشي ونحطوا كلشي في بلاصتو ونرجعوا الكارنيتورات ونرجعوا مثلا الطابي ولا نرجعوا كاع دوك لي كاش اللي حيدنا وداكشي، اول حاجه كنديروا كنتيستيو السيستيم ديالنا، كنزلوا كندوروا السويتش وكنشوفوا واش البوله شعلات. الا البوله شعلات سيتادير راه هذاك هو المشكل اللي كاين وراك حليتيه، كتولي ديك الساعات كتجي كتجمع كلشي. ما شعلاتش دونك راه مازال شي حاجه اخرى في هذاك الفيصو، مثلا شي تقطيعه واحده اخرى او لا شي حاجه. داكشي علاش قلنا ما تحاولش صافي صايبتي وهذا وجمع وسد، حيت يقدر مثلا يكون مقطع في جوج بلايص ماشي ضروري بلاصه واحده. دونك كنظن حتى لهنا راه هذا الشرح هذا راه واضح. وهاد العمليه اللي درنا دابا كامله في هذا السيركوي هذا مثلا، وهذا الشيء اللي ميزور اللي درنا هنايا ديال لا طونسيون وديال لا ريزيستونس، تقدر ديرهم على اي سيركوي او على اي خيط عندك نتايا في الطوموبيله فيه مشكل.